قبل ما نبداو ما تنساوش تكليكيو على زر الاشتراك والجرس باش توصلوا بجديد الحلقات. السلام عليكم، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ نتمنىكم كلكم تكونوا بخير ان شاء الله. اليوم غنقدم لكم فرماج احمر في المنزل اللي تيجي رائع ومذاق خطير ان شاء الله. يا ربي تجربوا في هذه العواشر. المقادير ديالو سهله. تنحتاجوا في المقادير عندي لتر ديال الحليب كما تشوفوا، وعندي هنايا واحد 5 ديال الفرماجات، يمكن عندكم 4 حتى ل5. اللي بغيتو تزيدوا لا عندكم فرماج احمر يمكن لكم ديروا، عندكم فرماج لافاشكير يمكن لكم ديروا، المربع اللي عندكم يمكن لكم دير. انا عندي هذا الاحمر، انا درت 5 ديال الفرماجات. عندي هنا نص معلقه صغيره ديال الملح وتتبقى على حسب الذوق. عندي 3 المعالق ديال الخل الابيض، وعندي 2 ديال الاصفر البيض. كما تشوفوا درت النجره فوق النار، غنخليو حتى يقرب يفيضنا وان شاء الله نكملوا الطريقه ديالنا. بسم الله. كما تشوفوا الحليب قبل ما يفيض يلا غيبدا يفيض، يلا تيبدا يوجد باش يفيض. تنديروا ليه 3 ديال المعالق ديال الخل. بسم الله. 1 2 3. غنبداو نحركو هكا بشويه ونقصوا النار. هاي بشويه تيتفرز لينا هذاك الجبن. حنا تنحركو هكا بشويه كما تشوفوا. ها هو بدا يتجمع. الطريقه ديالو سهله وتيجي لذيذ بزاف بزاف. نخليو تيتجمع واحد الكتله ان شاء الله باش عاد نصفيو. من بعد ما حسيت به صافي كله تحل كما تشوفوا. ندير واحد الصفايه. بسم الله بسم الله وتنصفي. تنهزو هكا الشبكه غير بشويه حتى تيقطر لنا من الماء. الا كان عندكم الشبكه عيونها واسعين ما تبقاوش تسوسو باش ما يخرجش لكم من الشبكه. غير هكا بشويه تيقطر لينا الماء. السيده من تجرب هاد الكميه اللي عطيتكم ديال لتر ديال الحليب، يمكن ليها مره اخرى تضاعف المقادير لان تيجي رائع. نتمنىكم ان شاء الله يا ربي تجربوه، تيجي غزال. تجربتو عاد عطيتو لكم. دابا غنحيد هاد الماء غنديرو في مقله. بسم الله. ما نخليوش ينشف خطره باش ما يقصحش. بسم الله. دابا غنزيد له الملحه وانا تنخدمو هكا في المقله، وغنزيد له فرماج. يمكن لكم ديروا الفرماج اللي عندكم، المهم من 4 للفوق. وتديروا حتى 5 6 ماشي مشكل. انا كاين عندي 5 موجودين درتهم. السيده اللي عندها غير 4 كافيين. بسم الله. تنمعكم.
تسمعك لينا مزيان هذا الفرماج مع هذا الجبن. داكشي اللي عجبتكم ما تخليوه تيقطر تمشيو تقديو شي حاجه، لا دغيا تيقطر باش تيبقى شويه فيه شويه ديال الماء باش تيساعدكم تيكون باقي سخون، دغيا تيذوب لنا الفرماج وتيبقى لنا رطب. غندخل مزيان داك الفرماج، عطاه اللون غزال، باقي ما زدتليش البيض وعطاه اللون غزال هذا الفرماج الاحمر. دابا غنزيد 2 ديال اصفر د البيض، بسم الله. وغنخلط هادشي خارج على النار، باقي ما درناش فوق النار. سندخل هذا البيض مزيان، بعد ما دخلت هذا البيض كما تشوفوا الفرماج مزيان. دابا غنديرو فوق النار وغندير البوطه ناقصه، وانا مع التحرك وانا تنحرك مزيان وتنخدمو. انا نوريكم الطريقه كما تشوفوا. انا درتو فوق النار. دابا المقله دابا تكون بارده على ما تسخن، غير تسخن وغنقصوا ليها. حنا تنمعكو هكا بهذه الطريقه. تنجمعو هكا الجناب وحنا تنخدمو هكا، تنحركو تنمعكوه باش تيجينا رطب. طريقه سهله ولكن تيجي رائع. نتمنىكم يا ربي تجربوه. واخا تنعاود نقولها لكم مره اخرى لان انا جربته تيجي لذيذ وغزال. تحتاجوا للحشوات ديال رمضان، تحتاجوا للفطور للسحور، اللي بغيتو يمكن لكم تخدموه به. هانتوما كما تشوفوا هي بالمقله تتسخن. تنجمعوا هكا الجناب باش ما يتحرقوش لينا. يدينا ما تتحيدش عليه هكا بالتحراك، وحنا تنخدموا ماشي غير تنحركوا، حنا تنمعكو هكا. كان عندكم شي سباسيولا اللي تكون مزيانه ما تبقاش تعوج لكم باش تساعدكم في الخدمه. المقله تكون عندكم شي مقله اللي تكون عندكم مزيانه ما تتلصقش، ما تكونش مجروحه باش تساعدكم حتى في الخدمه ما تلصقش لكم فيها. نبقاو كنحركو نخدمو حتى تيبدا يتجمع لينا. عاد يمكننا نوقفو. انا غنوريكم كيفاش غيولي باش غيبدا يتجمع. هانتوما كيما تشوفوا كي تيولي رطب وملس، تيبقاوش فيه نهائيا الحبيبات، ولكن تيبغي شويه ديال الخدمه باش تخدموا هكا وتخدموا شويه كسافكم. ضروري هكا ما يديكم ما تتحيدش عليه. هانتوما لاحظوا كيف تيولي. دابا ان شاء الله غنبدا نجمع فيه لانه هو تتحسوا به صافي راه هو تجمع. هانتوما تشوفوا المقله تكون ما تلصقش عندكم باش تساعدكم.
تنحيدو الجناب باش ما يتحرقوش لينا. كما تشوفوا هو تيتجمع. دابا غنحيدو هكا من فوق النار، تقريبا خدا ليا 14 دقيقه. بسم الله. غنبقى نخدمو هكا من حديك تحيدو فوق النار هو تيبدا يتجمع. غنحيد هاد الشكل اللي باقي هنا. الطريقه ديالو ساهله وتيجي رائع، واحد المذاق فيه. دابا انا ذقتو غزال. السيدي يمكن لا تذوق الملحه، باش لا بغات تزيد شويه تزيد. مع الجبن اصلا الفرماج تيكون مالح. عينها ميزانها دير القياس اللي بغات. انا غندهن شويه يدي بالزيت، غير الزيت الروميه العاديه، زيت المائده هكا باش غنبدا نكور. بسم الله. خليه يبرد شويه لين سخون. كما تشوفوا من حيدته درتو في واحد التفصيل هكا باش يبرد ليا شويه، باش يمكن لي نصيب كيفاش نكورو باش نديرو في الزلافه. هانتوما كما تشوفوا دهنت شويه يدي بالزيت، نبدا نكورو هكا على هذا الشكل. ضروري تحيدوه من المقله اللي تبقى السخونيه بدا يطلق لكم في يديكم. تنديروا له بحال ديك اللعيبه ديال الزبده، سي البنات اللي عارفين اللي ساكنين في الباديه ولا في العروبيه، الزبده تنبداو نكوروها كنخرجوها من اللبن، تنديروا لها بحال هاد الطريقه هذه، نكوروها مزيان. ضروري يدينا ندهنوها بشويه ديال الزيت، وضروري من تحيدوا المقله نديروا في شي طبيسيل باش يبرد، لان تكون المقله مازال سخونه ما غيساعدكمش دا يذوب لكم. غناخذ واحد الزليفه كما تشوفوا، تنكون دهنتها بشويه زيت المائده، وغندير فيها هذا الفرماج. بسم الله. وتنضغط عليه هكا باش مابقاش ليا فيه الهواء لداخل. نضغطوا عليه مزيان، وغنغطيه بلاستيك غذائي وندخلو للثلاجه تيبرد لي مزيان. تقريبا نخليه ليله كامله، وان شاء الله نقدمه لكم بالصحه والراحه. هانتوما كما تشوفوا من بعد ما برد لي شويه، لان كان سخون تيلصق في اليد، ضروري ما تدهنوا يديكم شويه الزيت، وتنضغطوا عليه هكا مزيان باش يشد لينا حتى الفورمه ديال الزلافه، يجينا في التقديم يجينا زوين المنظر ديالو. هكا نضغطوا عليه مزيان، ما نخافوش، غير نخليوه يبرد شويه وندهنوا يدينا بالزيت، ما تخافوش منه، ما يلصقش لكم. هانتوما كما تشوفوا ما تيلصق صافي، لان بدا يبرد تيجمد. وغنغطيه هكا بلاستيك غذائي وندخلو للثلاجه، وان شاء الله يبرد نقدمه لكم بالصحه والراحه. بسم الله. بعد ما بردنا الفرماج مزيان في الثلاجه، دابا غنحلوه مع بعضياتنا باش نشوفوا كي ولا. ضروري نمروا شويه هكا السكين، لقينا شاد راسو. بسم الله. كما تشوفوا قابض راسو. دابا غنقطع لكم واحد الطريف. بسم الله. هانتوما كما تشوفوا تيجي متماسك قابض راسو، تيجي رائع. نتمنىكم ان شاء الله يا ربي تجربوه، تنقدموا لكم بالصحه والراحه. ولا عجبكم الفيديو بحال ديما بارطاجيه مع الاصدقاء والعائله يستافد الجميع.